بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الأحزاق متزجر دوب لفجر الشدخوري دنيخم ياتحم الأحزاق مخدوح دي بيغمبرثاب محمد الله من نفغ شخون خوخ من نغفة أسن دو خوشاؤن يوناغم صحابي غصاهم دونير قتل جخنجا الله من غزاهم مريقوان حنف من نغفة أخجونا الأحزاقم شلتق الأحزاقم يوزجار غزاهم تري غوفار زميخو تيشجنو مشي يجي الأحزاقم يوزجار غزاهم تري غوفار زميخو تيغوفجنو مشي أبغي مدجى سلام من أخوات زوجي وشخص شبخة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوى شخص شبخة بسومي بددو سيش حرف زوج جفري في جوزاجيج على حزاقهم دفافردج دشفغشنا نغساو ونافع فيش حد فغزاج نو باو قدشتنسي مدونيم زختي تاو جوجنو مجيتي تو جوجنو مزيقوغ تشونو وبشا من مقبسا مدونيم تجتي ستي معنر ست غجتراغ حارجتو يكوبشا ستجتو دي مقبساو بكوا دو يبغى دوحا على حش خوز وام اوحام دنيا غمش حا بابيف وهم شحا دي تيت شزا اشعا شزا اشعا بساعتم بابشا مدونيم زد زرتي تري تزخوير جو دي تيتنوش قيزاغمي قيمزاغ رجاؤ بدونيم تيتس بساعتم بابشا زري قافم وخجو زري قافم افجو غاشمي معنر قاقرم واجو زي اجز زوجيج هاو ستة بدونيم تجتي تري معنر يمعنر الأحزاق مجيئة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جن غريت خارق جواز غجار قسخوب شتن بابش قديش راسي از لحشخم تغجي غجار مغاجم معنر مدونيم دجتي تجر على حزاقم دخوب شتن را بصوميا بددو عاد غاز غجار وافريش الثريق غاز غجار دي فشخوه عادغاز غجام شتخرو فتحو دغزاقو لجغك ودلجنرا على حمجي اجتماع طالح زاقم ديش حزاقو تخوي مغانو يقوز اغوشخو حمشش بيغمبار هغزت خوي غاقوار دي بيغمبر ثاب محمد صلى الله عليه وسلم قد خوي غاقوري تزرب سولنري غاجمي معنري قد قوري غاقوار بصوري الزبش اجتماع إسلام دين جا دوج عفا غوش خمجا الأحزاق وطخوبسا إسلام دينر قزاغز دونيت جا أخرت جا لحمجي اجتماع إسلام دينر شأن غوزي خلش إسلام دينر حلشن داخ إسلام دينر لحمجي اجتماع زخواغ إسلام دينر غوغزا خمرا غوبخم جنموز غثاغ إسلام دين رام أبو بكر على حارز خوخنون عمر على حارز خوخنون عثمان على حارز خوخنون علي على حارز خوخنون خز أتجار يزحمي يابسم دلجو إسلام دين را يغاقوتار أبو يبقيتشي خاتي تخوش على حزاقم في شام خاتي تخبجغ في شام خاتي نخوتي تازي خاتل في شام خاتي نخطل غازي خاتل في شام لحزاقهم إسلام دينر يغاقوا تن باب شجر أو ديز عذاب جزترا غثار بشتشو شتاهر إسلام دينر يغاقوا تنش حجر حباب أرات يقور ما فهم كاغاقواتحو قوغجرا غحار أو بشحاق غنائم إسلام دينر زغاقوتا عمشش يبسم بلجو قوغيرا غحم يبشحاق منو على حزاق والشيء عذاب كود زشجا بلاد فلا حارزز كوخنو
Ислам диныр зыгъэкӏуэтахэм, ар езгъэфӏэкӏуахэм ящыщ Абу Аюб аль-Ансари лӏыжь хъуауэ Стамбул. И блынэхэм деж хэкӏуэда Абу Аюб Алыхьым жиӏэу щытымэ. Ислам динрэ сахьабэ лъапӏэхэр хэзыӏэтыкӏар. Ислам дин папщӏэкӏэ Бэдыр зауэм деу диз джатэ щӏакъутар. Ислам дин папщӏэкӏэщ Ухуд дей Аудиз шахидкӏэ хэкӏуэдар. Ислам дин папщӏэкӏэ, ар мыкӏуэдыжын папщӏэкӏэ, нобэ къытӏэрагъэхьэн папщӏэкӏэ Мэдинэ къалэр ауэдиз километрэ бжыгъэ и кӏыхьагъыу кууэ ровэ къыщӏатӏар дини хэмыкӏуэдэжын папщӏэкӏэ. НтӀэ нобэ си къуэшхьэ си шыпхъухьэ, ауэ узытэлайкӏи фынэгу щӏэдвгъэгъэхьэзэ. Цӏыхуу я нэхъыфӏым щыӏар, абы нэхъыфӏ зейт щыӏэжынуӏым. Пейгамбер лъапӏэ Мухьэммед саллаллаху алейхи уэсэлэм зытэлай закъуэкӏэ, Алыхь закъуэм и ӏэмыркӏэ нобэ къытхэплъауэ щытамэ, сытыт къыджиӏэнур, сытыт илъагъунур? Мыр апхуэдиз джатэ щӏэткъутар жиӏэнут нобэ дыкъилъэгъуамэ, мыр апхуэдиз шахид Ухуд деж хэкӏуэдар. Сыт си Къур'анымрэ Суннэмрэ ефщӏа къыфхуэзгъэнар ӏэмэнэту фхъумэн хуейуэ? Сыт евлэжьар жиӏэу къыдэупщӏамэ? Сытыт нобэ жетӏыну си къуэшхьэ си шыпхъуэ? Ауэ дэтхэнэ зыми упщӏэ зэдвгъэтыжыдзэ. Етыжынур псалъэм папщӏэкӏэ диныр дгъэкӏуэтэн хуейуэ, диныр зедгъэубгъун хуейуэ Пейгамбер лъапӏэм унафэ къытхуищӏар. Къэдгъанэри уэ Алыхьым илӏыкӏуэ, диныншэхэм, диныр къызфӏэмыӏуэхухэм, диныр ауан зыщӏхэм, джахил гуп нобэ унафэ зыӏэщӏэлъ, мылъ тӏэкӏу зыӏэщӏэлъ факърэ къэплъэжахэм жаӏэм додаӏури дыдэт. Абы жаӏэра ди унафэр, ара ди суннэр жытӏу жэуап петынурат. Хьэмэрэ ди псэм блэжу ди ӏэщхьэлъащхьэр дэхьеяуэ, ди джатэр къихауэ, рэкету дыдэт жытӏынурат нобэ. Ара жэуапу етыныр. Мылъку къэтыдохыжри дыдэт щыту. Хьэмэрэ Алыхь закъуэм и унэ лъапӏэхэр бгъэщӏэращӏэ къызыӏуфх, щӏэныгъэм зыщевгъэубгъу жыхуаӏуэу Алыхь закъуэм унафэ къытхуищӏа Пейгамбер лъапӏэм унафэ къытхуищӏа мэжьытхьэр дгъэбагъуэрэ? Хьэуэ си къуэшхьэ си шыпхъуэ, уэ Алыхьым илӏыкӏуэ, дгъэбагъуэ мэжьытхьэр зыхудофщ жетӏынура нобэ, ӏукӏыбзагъэ быдакӏэ щыдгъэт щытӏынура нобэ. Мыр хьэдэгъуэ дахэ шынагъуэ, сыт хуэдэ напэ диӏэу Пейгамбер лъапӏэм саллаллаху алейхи уэсэлэм и напэм зриплъэнур къемэт махуэм и деж. Ар сыт хуэдэ акъыл, сыт хуэдэ иман, сыт хуэдэ мыбы псалъэ сиӏэм. Диным урилажьэу мэжьыту зыхуэщӏауэ щытын хуейщ щыпӏын щхьэкӏэ. Фирӏауне нэхъ ӏей си къуэшхьэ си шыпхъуэ уэдэхэр. Хьэман нэхърэ нэхъ ӏей. Абыхэм ядэӏэпыкъуэгъу сэ уэдэ унафэ нобэ къэзыщтахьэр. Хьэмэрэ Пейгамбер лъапӏэм саллаллаху алейхи уэсэлэм сыт хуэдэ жэуап тетыныр? Даъуэт фщӏырэ? Диным зевгъэубгъурэ? Ятевгъэӏэсрэ жиӏэу нобэ къыдэупщӏауэ щытамэ? Уэ Алыхьым илӏыкӏуэ, къуажэм акъылкӏэ сымаджэу дэс сыхъуар, къуажэм делу дэс сыхъуар зыщӏэткъуауэ, видео тыдох ахъшэ тыдогъэкӏуадэ, абыкӏэ здогъэубгъу диным жетӏынура? Нобэ ара тлъагъур. Акъылкӏэ сымаджэ тхьэмыщэ мыдей щӏэсщ нобэ. И гугъу фымыщӏу къэвгъана тхьэмыщэхэр. Ар динӏым. Абыхэм ахъшэ трагъэкӏуадэ. Ауэдэ жэуап етыну Пейгамбер лъапӏэм саллаллаху алейхи уэсэлэм. Хьэмэрэ схуэдэ жэуап нобэ етынур? Зэхухъур унафэщӏу, унагъуэм, ӏэхъуу щытын хуейр. Ди псэм блэжу, гурэ псэкӏэ къабзу, пэжу, ди щхьэгъусэхэм я кӏэкъуагъым дыдэс
تقوات الشيط نورا بيغمبر ثابم صلى الله عليه وسلم أراد جيت من وبقى خجاوش تاما قد خبثاوش تاما انت سيقوش حاسي شبحان دي مسلمان رباجوش تما على حزاقهم يقرآن مرا يسون مرا قد فغا غزجي زد فغا غبزجي توبا قد فغا حجي بدو دفغا وبدج إسلام دين تفغا وفجا لحمجي وشتما دي مسلمان رباجما زي قرصا صحابة هم يشحو دي بسيم بلجو دي ملتش مسحو علح بابصة أبي غوغم تيتو دفغا قد دي مسلمان رباجو شتما الأحزاق منافق زي تكوشام يشحو زي قوشو دو شفغت زرزن بشانا مسحو دفغاج زي أبثبق ميشحو زي دفغاغ دي مسلمان رباجما ليزد مغحا ستخوا دا أوك دو باجا مخوامي زاخو دو شفغت دي مسلمان رباجما شوانا غاباج زي دفغا غاباش عزغد غاباشا شوانا غاباج تسخو حميات دفغا غاس باج منا بتصمرا زكاغا جفو غوك بزاخو مرا غوك بخان جمنا قاخو تسخو مسارة تدغا أسما إسلام دين قد غزاجوش تما توبا تحجنوب ميسيتانا لحزاق وشد أبقونم ميسيتانا لحزاقهم ثابدة دجشي غوفنرم ميسيتانا لحزاقهم يتاكونا غاش ديتنو ميسيتانا لحمجي وشتما بيغمبر ثاب مشافعات مجكري غاو بدنرم ميسيتانا لحمجي وشتما كوزاو غد خويزو ماشم يحزابم دشي خمو مافم دغري غلو سلام عليكم جاءوا جنات دشاغ حنر شي واش حاسي شبحان بيغمبر ثابت صلى الله عليه وسلم قد جاء بشا جزمرة بشا حاش حمرة اللحم يغوغ متيتو بغاقوا دارجي مدونيم نخري مدونيم فغوتيث نخري نخف الشيئات وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين على حمي نفسك جمعت سيغوش حسي شبحان يجريزة سيشحاخو زوجي فريفيك وزوغاجيج الأحزاقم بوزوغو تخيجنو دخويمة ديوزاجنو دخويمة يجري الزوري دي مسلمان رباجمة توبا غد فغاحج الأحمي غوغزاكم دي تفغو فج الأحمي اجتمام الأحزاقم صوثا شيركم دي شيخومانو الأحزاقم صوثا بيد همجا دي غابزاجنو الأحزاقم صوثا حرام حلالمج زكات جفو ديجنو الأحزاقم صوثا ديابا يشا دي غوش دي شبخفار فردوس شي غاقوفانو الأحزاقم صوثا إسلام ديني من نبرقاب زلحاغو أتاوى عاد جزا حفن جاب لغدي تنو الأحزاقم أقيم الصلاة